لا. أنا انا وياك خير. اتفقت وياك، خلاف، انفصال، مالي دخل. انا وياك صداقتنا تدوم، احنا اخوان، احنا اخوان. حلو. ما لنا دخل احنا بهاي الشغله. استنى مصطفى، لحظه مصطفى، لحظه مصطفى. خذ راحتك حبيبي، انا راح امسك لك اللايفين بحركه. نعم حبيبي. بس اليوم ايش رايك بال style؟ الله عليك، شلون style؟ مصطفى. عيوني وسنوني وتاج راسي وقلبي وحياتي. انت اخويا وانت صاحبي وانت عضيدي بالدنيا، ما ابدلك هاي كلها بالدنيا، بكنوز الدنيا لك انت وين القى من احبل اجيب انا بدونك يا باني لو مره لا تزوجك روح يلا. شنو ها؟ انت العضيد، انت الملك، تصريح من عندي، انت اسطوره، انت بطل، انت حبيبي، اموت عليك وعلى ربك، اويلي على دينك يا حس ايش قد احبك، اموت بدونك ما اقدر اتنفس يا اخي، اذا ما اشوف وجهك ما اقدر اعيش بحياتي ولا امارس طبيعتي. طبعا شنو تدري اني يوميا من افتح ال live ما افتح live الا اشوفك، اخذ الحب من عندك، يلا افتح ال live. طبعا ايش عندي غيرك؟ اويلي انت القمر، احلى واحد بالعالم، شنو عراق بالعالم، روح اجمل واحد، كاريزما، طول، جمال، لباقه، full، احساس، كاريزما، كل شي بيك، اسطوره، بطل، ملك، اقوى واحد. والزعل اللي بيناتنا؟ شنو زعل؟ انا ما اعرف هاي الكلمه، بيناتنا ما اعرف هاي الكلمه، انا اعرف صلح وحب ومحبه، غير هذا الشيء ما عندي، لا تقول لي زعل ارجوك، اضوج من هاي الكلمه. احنا الاهل ما يتدخلون بالموضوع؟ منو اهل؟ انا ما اعترف بحد، انا بس بيك، انت اهلي. انت اهلي وناسي وقلبي وكل شيء، انت الحبيب، تعال اموت عليك، ايش عندي غيرك؟ ايش ويلي شباب ما اقدر، شباب ما اقدر، شباب ما اقدر. شنو انت معقول انت شلون عايش هيك عيش؟ انت المفروض هسه لك تمثال ذهب، انت المفروض هسه من فضه، من الماس، من ياقوت يا بطل. شلون باع الحب؟ اويلي عليك، غير يخبل. حتى اذا انا كنت غلطان؟ منو؟ هي غلطانه، هي غلطانه والسبب من عندها، وخذها تصريح من عندي، غلطانه السبب من عندها، خذها من عندي. وياك انا اول شاهد، اول شاهد وياك انا بكل شيء، بالغلط انت اصلا تدرون حسس بحياته ما يغلط شباب، ما يغلط، داكم جيبوا لسه غلطه مسويها. شو غير بطل، غير بطل، شنو؟ ما اغشك انا. بس انا احس مصطفى، انا احس روحي انه انا غلطت. منو؟ دير بالك، دير بالك، تحس كله غلط من عندها، كله الصوج بيها، انا ادري. تعلمني باختي؟ لا حبيبي، انت مسكين، رجل ما لك دخل بهاي السوالف، الناس يعني والله العظيم ما اعرف شلون، ليش هيجي؟ ليش يصير هالخلافات؟ انت اكو واحد يزعلك، انت سؤال، هذا بس ما يفتهم، بس ما يا حبيبي يا حبيبي، ما يعرفك ما يثمنك. طبعا انا.